ولأني من عشاق المعكرونة حبيت أعملكم أطيب وألذ طبق إيطالي. خلينا نشوف شو هذا الطبق. بالبداية عندي 3 طبقات، عندي صلصة 2 وعندي المعكرونة 3. بداية حنبدأ بصلصة اللحمة. أول شي رح أحتاج ل4 معالق من الزيت البلدي حتى تتشوح البصلة كتير منيح. بعد هيك رح ننزل عليهم ب3 فصوص من الثوم، طبعا الفصوص مانا مدقوقة، هي مقطعة تقطيع. حيتقلوا مع بعض مدة دقيقة، ورح ننزل عليهم بعدين لحم مفروم 400 جرام. رح حركهم مع بعض وبعدين رح استنى حتى يستووا بهذا الشكل. حنزل عليهم كوب ونص من الطماطم المبروشة، رح حركهم مع بعض ونزل عليهم معلقتين كبار من معجون الطماطم. وهلأ صار الوقت حتى ننكه أكلتنا. أول شي رح أحتاج لملح حسب الرغبة، رح ننزل عليهم نص معلقة من الفلفل الأسود ونص معلقة صغيرة من الأوريجانو، بعدين رح ننزل عليهم معلقة صغيرة كتير من السكر حتى تتعدل عندي الحموضة. رح حركهم مع بعض بهذا الشكل وخليهم يغلوا مع بعض حتى ياخدوا الطعمة. وبطبق تاني رح جهز عندي طبقة البشاميل. رح احتاج معلقتين كبار من الزبدة، كمان معلقتين كبار من الطحين. رح اخلطهم مع بعض كتير منيح حتى الطحين والسمنة ياخدوا من بعض وتروح عندي كل التكتلات. رح انزل عليهم بكاستين ونص من الحليب، ولكن بالتدريج مثل ما لكم شايفين بهذا الشكل حتى احصل على القوام المطلوب. ولخطوة اختيارية أنا استخدمت قطعة أو حرز من الجبنة الكريمية، ضفت عندي الفلفل الأبيض والماجي السائل، ممكن تستخدموا ماجي مكعبات ما في مشكلة. وبجاط بايركس رح بلش جهز طبقاتي. عندي طبقة من البشاميل، حنصف المعكرونة بهذا الشكل، حنحط طبقة اللحم المفروم مع البندورة بهذا الشكل، وحنحط بعدها طبقة من البشاميل، ولا ننسى إنه نغمرها بالجبنة. حنكرر الطبقات عندي لتخلص كامل الصلصة. أنا تقريبا عملت عندي 4 طبقات وبهذا الشكل. آخر شي بالخطوة المهمة إني أنا غلغلها بالبشاميل بالطبقة الأخيرة. وزعنا البشاميل بشكل متساوي على كامل السطح، وبعدين رشيت عندي الجبنة اللي كانت بقيانة بهذا الشكل، وبعدها قصدرتها كتير منيح ودخلتها على فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 200. طبعا حطيتها 25 دقيقة. بعد 25 دقيقة فانتي بتطلعيها وتشيلي القصدير عنها وبتطفي عنها من تحت وبتخليها 15 دقيقة من فوق. والنتيجة مثل ما لكم شايفين، جد شكلها بشهي القلب وطعمتها أشهى. بتمنى انكم تجربوها وتعطوني رأيكم لأنه فعلا كتير كتير طيبة. وإذا حبيتوا وصفتنا لليوم لا تنسوا تدعموني وتعملوا لي تعليق كتير حلو وتعملوا حفظ للفيديو. تشاو. عم امزح معكم، وين رايحين؟ معكم تعرفوا شو اسم طبقنا؟ طبقنا لليوم هو معكرونة إيطالية اللازانيا.